السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بكل خير وجمعتكم طيبة بإذن الله، وتقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام. تغطيتنا هذا اليوم لهذه الأجواء الجميلة على الطريق السياحي باتجاه دوس في أمطار خفيفة الساعة 1:30 في زخات من البرد من دوس. غابة رمضان أمطار متوسطة. في أمطار غزيرة الآن على القامة وعلى رمضان مركز دوس. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الأمطار خير وبركة. تبارك الله، أمطار الخير والبركة على قرية عمضان وقامة. أمطار غزيرة ما شاء الله تبارك الله. الله أكبر، ميدان العصر في عمضان.
الخير والبركة من رمضان والقامة. مركز دوس. أمطار لليوم الثاني على التوالي على عياش دوس.
جزاك كل خير على عياش مدوس بن علي. ما شاء الله دوس على عياش جالهم الله هبدة شوي. ما شاء الله تبارك الله، امطار خير وبركة. نار خفيفة. مطر آخر شهر رمضان مبارك. هذه آل نعمة. ما شاء الله تبارك الله. درجة الحرارة 15 درجة، الأجواء دافية.